السلام عليكم يا أصدقائي، مرحبا بكم في قناة تعلم. أم العصافير الشجاعة. تابعوا القصة إلى النهاية وأجيبوا عن الأسئلة. كان مكان في قديم الزمان، في غابة جميلة مليئة بالأشجار. كانت هناك أم عصافير وفراخها الصغيرة المحبوبة. وفي صباح يوم مشمس من الأيام، كانت تحتاج لإيجاد الطعام لفراخها الجياع. حلقت الأم في الغابة تاركة عشها الدافئ بحثا عن الطعام. جمعت التوت والبذور والحشرات وهي تفكر في فراخها الجياع التي تنتظرها في العش. لكن في القرب من العش كان ثعلب ماكر يراقب الأم. كان الثعلب يريد أن يمسك بالفراخ ليأكلها، لذا وضع خطة ماكرة. قام الثعلب بتقليد صوت الأم ونادى الفراخ بصوت يشبه صوتها. فرحت الفراخ بسماع أمهم وتركوا العش وتبعوا الثعلب عميقا في الغابة. وفي ذلك الوقت شعرت الأم أن هناك خطرا يداهم صغارها، فسارعت بالعودة إلى المنزل لحمايتهم. وعندما وصلت رأت الثعلب يقود فراخها بعيدا. بشجاعة وسرعة حلقت الأم فوق الثعلب وهاجمته بكل قوة لتخيفه وتبعده عن صغارها، فأنقذت فراخها وأعادتهم إلى العش. كانت الفراخ مرتاحة وممتنة للعودة إلى أمهم. اقتربوا منها وشعروا بالأمان والحب. والآن سنبدأ مع الأسئلة. ما الذي كانت تبحث عنه أم العصافير لصغارها؟ الألعاب، الأصدقاء، أو الطعام؟ الطعام. جواب صحيح، الطعام. من الذي أراد أن يصطاد صغار العصافير؟ السنجاب، الثعلب، أو الأرنب؟ الثعلب. جيد، الثعلب. كيف أخذ الثعلب صغار العصافير؟ عن طريق الغناء لهم، عن طريق إحضار هدايا لهم، عن طريق تقليد صوت أمهم. عن طريق تقليد صوت أمهم. ممتاز، عن طريق تقليد صوت أمهم. كيف أنقذت أم العصافير صغارها من الثعلب؟ عن طريق الانقضاض وتخويف الثعلب، عن طريق طلب المساعدة من حيوانات أخرى، عن طريق الطيران وترك الصغار خلفها، عن طريق تخويف الثعلب. أحسنت، عن طريق الانقضاض وتخويف الثعلب. ما الدرس الذي تعلمته أم العصافير وصغارها؟ قوة حب الأم، أهمية المشاركة، قيمة العمل الجاد. قوة حب الأم. ممتاز، قوة حب الأم.